RZ déjà انا نهضروا على critique وكاع باش يعرفوا est-ce que critiquer ولا لا، راه كاين les commentaires. Critiquer صاحبي. الو الو، السلام عليكم. مساء الخير. مساء النور. معكم أمينة تاع بلفور. امينه تاع بلفور، مرحبا بك اختي. مرحبا بك. الله يسلمك. مرحبا بك. والله لا غايه، الحمد لله. الحمد لله. امينه اللي كانت voilà امينه. ايه. انت اللي commentيت لنا. ايه، هنايا. هاي شتي، هاي واصله عيطت لنا. مرحبا بك اختي امينه. الله يسلمك، مرحبا بالضيوف ثاني. الله يسلمك، merci beaucoup امونه. الله يسلمك، يعني هذا وين دخلت الحصه، مازال ما المهم على بالك le sujet تاعنا، على بالك le sujet تاعنا c'est quoi؟ ايه، لا لا، فهمتو، عرفت. Voilà، justement ال sujet تاعنا. يعني انا اللي عرفت، اللي نعرف الناس اللي نعرفهم ولا غير حياتهم نجحت. اه، وانت صرات لك شي histoire؟ لا لا، لا لا. Jamais صرات لك تي؟ لا لا. لا normal، لا لا، لا لا لا، normal، لا صرات لك شي histoire، قولي لي صرات لك شي histoire. لا لا لا، غير عادي. صح. انا الحق راجلي عرفته في الخدمه، تزوجنا من الخدمه، normal. اه d'accord. بصح يعني الناس اللي نعرفهم، راني كي حطيت في ال commentaire، عندي حبيبتي عرفت الراجل ديالها في الفيسبوك. الحق مزوجين عندهم دوكا 5 سنين زواج، عندهم طفل وطفله، وعادي حياتهم عادي normal. الله يبارك. وكانت كاينه distance كبيرة بيناتهم ولا كانوا قراب؟ لا لا لا، كيما حنايا زعما نسكنوا في la Vigerie sa maison وهو رويبه. تسمى ماشي بعد، ماشي la distance. كانوا amis فيسبوك normal، ومن بعد راح شافها في الخدمه، même pas ولا même pas يا 6 mois تزوجوا. يعني déjà هو كان حاب يتزوج، ما كان يحوس على وحده باش يتزوج. والله ça fait plaisir، ça fait plaisir نسمعوا des histoires كيما هكاك. ايوا، وعندي ثاني وليد عمي كيف كيف، ولا غير شهرين راح تزوج بها. هو في Alger في بيرتوتا وهي في باتنا، عرفها فيسبوك صح، كان يحكي معاها واقع مدة عام هكاك على حسب ما حكى لي، ومن بعد normal يشوفها بلا cam وكامل هكا، ومن بعد حتى راح دا مرت عمي وراح خطبها في juillet novembre ولا راح درت عرسهم، وراهي غير كيما في العيد عيط نسول عليها، راهي enceinte. الله يبارك، الله يبارك. هو ما ينساو كامل هاد ال sujet بلي عرفها فيسبوك وكامل شغل. Justement، justement. اللي حكاية هذا ما كان، المهم تمشي حياتهم لاباس. Justement، alors de toute façon حنايا كرينا هاد ال sujet هذا parce que راه كاين كيما نقولوا اختلاف في الاراء. كاين بزاف اللي يقول لك باللي مليحة la relation، كاين اللي تنجح وكاين اللي non. بزاف يقول لك هادو سلبيات، كاين الناس اللي تخبى من مور الشاشة ولا من مور ال smartphone تاعه. شافت شغل تلقي وحده صغيرة عندها 15 je sais pas ولا 18 تهضر مع واحد عندها 30 عام ولا ما باليش انايا، راك فهمتني، ويتنصب عليه. وانا على حساب رايي كيما يقولوا اعرف برك وين تحط رجلك. صح. انا زعما فاتحة الفيسبوك ديالي، les groupes ديالي باينين. انا الهواية ديالي نغرس les plantes، داخله مع ال groupe تاع اللي يغرسوا les plantes، صح. Groupe تاع gâteau، groupe تاع حلوة، groupe باينين les groupes اللي ندخل فيهم. Bien sûr ما ندخلش هذوك les groupes تاع Mais اختي انت على حسب هضرتك كتباني بلي انسانه مثقفة وانسانه bien. بصح نروحوا للناس، الله يبارك ما شاء الله، mais نروحوا نهضروا حنايا الناس اللي par exemple والديهم ما راهمش يشوفوهم شام يديروا، نقولوا حنايا راهم في l'adolescence، راك فهمتني. ايه voilà، et justement نقول لك لازم تعرف برك وين تحط رجلك. Même الفيسبوك ديالك اعرف شكون t'ajouter فيه، اعرف شكون هذه هي. لازم الفيسبوك افتحوا واعرف كيفاش تسيروا واعرف وين تحط رجلك. صح. ولا بدات هذاك التخلاط وكامل باينة وين راحت خلاص. انا كي نحل ال sujet مع صديقي حمزة اللي راه معايا في la régie، يقول لي باللي généralement الفتيات هادو، البنات هادو اللي عندهم 17 عام، 18 عام، 19 عام، دايرين dégâts بزاف بهذا الاخر. راك شايفه كيفاش تلقاها حله فيسبوك ت communiquer مع هذا مع هذا مع هذا مع هذا ومن بعد صح. راك فهمتني. صح، عنده الحق، parce que انا ال domaine تاعي هو puisque عرضت زينو secteur jeunesse، انا نخدم مديرية الشباب والرياضة. الله يبارك. ولا غير نخدم côté psychologue مع les psychologues، ولا غير صح يجونا بنات وين حلت فيسبوك وغلطت وراحت شافت واحد اخر وصدق باللي كبيرة عليها، ومن بعد صدقت باللي طفله، واحد الخلوطه في الحياة. يعني ربي يستر، ربي يستر وخلاص. Justement، بنادم هذه هي، بنادم يعرف يحط كرعه كما قالت الاخت امينه. كيف conseil تاعك ندوه بعين الاعتبار، البنادم يعرف وين يحط كرعه، c'est ça. Voilà، هذيك لا سواء الطفل ولا الطفله، الطفل عرف وين تحط رجليك وعرف كيما انت راك. تهضر مع هذيك الطفلة ولا راح تمسخر بالطفله، عارف ما انت عندك اختك في الدار وعندك يماك، راح تكون عندك بنتك وبنت بنتك، ما تبع دائما هذاك ال côté الانثوي. والطفل كيف كيف، قبل ما تحطي رجلك وتبداي تدخل تعرفي بلي عندك خوك وعندك باباك وعندك ولاد حومتك وعندك، ما ماشي دائما هذاك الاسم ديالك، خليه دائما عالي وخلي روحك عالية وخلي وتمشي حياتك لا باس بها. يا اختي امينه، شنو نقول لك؟ بارك الله فيك وكلامك دواء، كلامك دواء. الله يسلمك. الله يحفظك اختي، يعطيك الصحه، merci beaucoup. ماشي غير اليوم، à chaque fois عيطينا، à chaque fois باني، à chaque fois شاركينا في ال sujet. مع l'équipe nationale. اه صح، درك تهنينا، الحمد لله، الحمد لله، راهم فرحونا وجبناها كحلوشه. والله العظيم الحمد لله، يعني فيها 2 كيلو، كيما قالوا فيسبوك فيها 2 كيلو ونص ذهب، وحنا نعيطوا لها الكحلوشه، الحمد لله. الحمد لله يا ربي، يعطيك الصحة اختي امينه. يسلمك، بالسلامه. ليلة. تشاو تشاو، سلامه، ليلة سعيده، ميرسي.